السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العظيم الخلاق الكريم الرزاق حمدا كثيرا يبلغ مداه الآفاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له باسط الأرزاق. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى مكارم الأخلاق. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم التلاق. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله ربكم، فهي من أعظم أسباب رزقكم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها المصلون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فالرزاق اسم من أسماء الله وصفة من صفات جل في علاه، يتفضل بالرزق على كافة عباده مؤمنهم وغير مؤمنهم، بل إنه سبحانه يصيب برزق النباتات والحيوانات وسائر الكائنات. قال تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. فمن رحمته سبحانه وحكمته أن ضمن الرزق لجميع خلقه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خلق الله كل نفس وكتب حياتها ورزقها، وقسمه سبحانه بعدل بينهم. قال عز وجل: نحن قسمنا بينهم معيشتهم يمنحهم الرزق بمقتضى علمه بشأنهم ولطفه بهم. قال سبحانه: الله لطيف بعباده يرزق من يشاء ويمنع سبحانه عن خلقه بعض رزقه رحمة بهم. فلو كشف الله لعبده سر منعه من بعض الأرزاق لما اختار إلا ما اختاره الله له، فإنه عز وجل لا يمنع إلا لطفا وعطاء. فمن يقل بهذه المعاني اطمأن قلبه وارتاح باله. قال أحد الحكماء العقلاء: علمت أن رزقي لا يأخذه غيري فاطمأنت نفسي.
ومن أدرك الحكمة في الرزق توكل حق التوكل على ربه، واجتهد في عمله، وجد في سعيه، كما أمره ربه، راضيا بقسمته، شاكرا لأنعمه، محسنا إلى خلقه، غير حاسد لغيره. فالله تعالى فضل بعضكم على بعض في الرزق، وضمن لكل واحد نصيبه من رزق لا يتصرف فيه غيره. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تموت نفس حتى تستوفي أقصى رزقها، وإن أبطأ عنها. فيا أيها الناس اتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولا يحملن أحدكم استبطاء رزقه أن يخرج إلى ما حرم الله عليه، فإنه لا يدرك ما عند الله إلا بطاعته. عباد الله، ما تظن رزق الله؟ إن الرزق أوسع من أن يحصر في مال أو يقصر على مادة، بل هو كل عطاء وهبه الله تعالى للإنسان. فالإيمان واليقين رزق، والصحة والعافية رزق. جاء رجل إلى أحد فضلاء التابعين يشكو ضيق حاله، فقال له: أيا سرك ببصرك الذي تبصر به 100,000 درهم؟ قال: لا. قال: فبيديك 100,000؟ قال: لا. فذكره بنعم الله عليه، ثم قال له: أرى عندك 100,000 وأنت تشكو الحاجة؟ والعلوم التي تفتح الآفاق نحو نهوض الأوطان وازدهارها رزق، والأخلاق التي تزين صاحبها رزق. قال ابن مسعود رضي الله عنه: إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. والزواج رزق، والمؤدة بين الزوجين رزق، والأولاد رزق. قال تعالى: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا، وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة، ورزقكم من الطيبات. والزكاة والفطنة رزق، والنجاح رزق، والقناعة رزق، والقيادة الحكيمة رزق، والوطن الآمن رزق، والعيش الرغيد رزق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسمه عنده طعام يومه فكأنما حيزت له الدنيا. والسمعة الطبيعة رزق، والسمعة الطيبة رزق، ومحبة الناس رزق، والتواد بينهم رزق. فاللهم إنا نسألك رزقا طيبا واسعا، وعملا صالحا متقبلا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله، له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه والتابعين. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. نشكره سبحانه على كل نعمة أنعم بها علينا، فإن شكر النعمة يزيد الرزق. قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. ومن أراد الزيادة في رزقه فليجتهد في سعيه، وليتنوع من مصادر دخله. الله تعالى يقول: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه، وليتحير الحلال في كسبه. فالله تعالى يقول: كلوا من طيبات ما رزقناكم. وليكثر المرء في سؤال الله الرزق، فقد قال عيسى عليه السلام: وارزقنا وأنت خير الرازقين.
فابتغوا يا عباد الله عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه سيدنا ونبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، واغننا من فضلك العظيم وعطائك الكريم، واجعلنا أغنياء أتقياء. اللهم وسع أرزاقنا وبارك في بلدنا وارزق أهله من كل الخيرات. اللهم إنا ندعوك بدعاء نبينا وقدوتنا صلى الله عليه وسلم بأن نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك علما نافعا ورزقا واسعا. اللهم ادم على دولة الإمارات الأمان والاستقرار والرقي والازدهار، وعم العالم بالرحمة والسلام. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وولي عهده الأمين والشيخ محمد بن راشد وولي عهده ونوابه وإخوانه حكام الإمارات وأولياء عهودهم لكل خير. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد والشيخ حمدان وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.